Hello guys. دونك أول حاجة باش نعملوها اليوم هي introduction générale شنو باش نعملو في السيونس. في وسط الانترودكسيون باش نعمل introduction أخرى أما المرة هذه الووردبريس. شنو هو ووردبريس؟ علاش ووردبريس إكسترا. ثاني حاجة باش نعملو installation الووردبريس باش نستعملو example في اللوكال هوست. يا سيدي بن سيدك بووردبريس اشنو هو؟ C'est un content management system. اش معناها content management system؟ معناها c'est un software نستعملو باش نصنعو بيه دي سيت ويب كلكو سوا السيت نتاعك، بلوج، اي كوميرس، نجم تعمل سيت كامل من غير ما تكودي حتى شيء. اما في السيون سيت نتاعنا باش نوريكم كيفاش تستعملوا CSS و HTML باش يكون السيت ويب نتاعكم كاستمايز اكثر. علاش ووردبريس تو؟ علاش باش نستعملوا ووردبريس اصلا؟ WordPress est utilisé par 34,7% dans les sites web dans le monde. معناها أكثر من ثلث العالم يستعمل في ووردبريس باش يعمل ديفلوبمون نتاعو. معناها possibilité إنك تحتاج ووردبريس في المستقبل كبيرة برشا. en plus simple à utiliser. تنوريكم كيفاش. ياسر فاسيل. ثاني حاجة تو باش نعملوها هي installation نتاع ووردبريس نتاعنا كيما قلنا باش نستعملو example local host. So let's go. باش نبداو تو في الانستالاسيون. Première étape باش نعمل الانستالاسيون نتاع السيرفر لوكال اللي باش نحلو عليه الووردبريس. دونك باش نعمل انستالاسيون نتاع example. Pour cela نحلو النافيغاتور نتاعنا اللين بيان سور هذا تلقاوه في الديسكريبسيون. نهبطو شويه على الانستالاسيون الاولانيه بالنسبه لويندوز 7 8 10. بالنسبه ليوبنتو لينكس عندنا فيرسيون هذيا. بالنسبة للغنية اللي عندهم أبل عندهم بالنسبة لي أنا باش نحط ويندوز بويسك أنا صبتو دونك باش نمشي نعمل أنيولي. باش نمشي التيليشارجمون كيما تراوها هو مصبوب عندي باش يطلع عندكم هكا زادا. باش نستناو شوية خاطر البيسي ثقيل. باش نزيدو نستناو شوية. باهي نحطو يس اوكي. باهي نحطو نيكست. هذوما كل باش نحتاجوهم دونك نيكست باش نصبو غادي نيكست. هذه هي وقت اللي بريسك كل شيء حاضر ويقولك راك انت تو باش تصب اكزامبل. دونك نرجعو ليكزامبل ونكملو نزلو نيكست. سي بون فينيش ديجا البروغرام انستالي عنا. باهي لهنا يقولك اختار لونغ. يقولك عاود حلو باش تختار اللونغ هذيك باش يخدم باللونغ هذيك. بور لو مومون احنا جوست باش نتستيو بعدين اختاروا اللونغ اللي تحبوا عليها وعملوا اوكي. باهي هذا اكزامبل كنترول حلو باش تعملوا اللوكال هوست نتاعكم معناها باش يخدم عندكم الووردبريس. حلو الاباتش كيما تراو الماي اس كيو ال هذايا مسؤول على الداتابيز نتاعك. باهي باش يحلك توسكي داتابيز عندك. فما واحدين اخرين كيما ماي فايل وكل معناكي في بروجيات اخرين تستعملها. تحل النافيغاتور تعاود تكتب لوكال هوست. نكتبو لوكال هوست باش نتاكدوا. كان لقيت الباج هذه معناها كل شيء مصبوب عندك مريكل. تو لتاب الثانيه اللي احنا باش نصب ووردبريس نتاعنا. باش نهبطوا شويه اللينك تلقاوه في الديسكريبسيون. نعملو داونلود. بون انا كالعاده عندي باش نعمل انيولي. باش ندخل نلقاها في تيليشارجمون كالعاده. ووردبريس راهو بوان زيب دونك لازمكم ينرار قبل ما تصبوه ينرار راهو ساهل طبعا. اعمل اكستراكت هير تو. سي بون ولا الدوسيي تو باش نمشيو نعملو كوبي ولا كنترول اكس. ونمشيو الدوسيي نتاع اكزامبل سي دو بوين الاكزامبل نتاعنا اللي عملنا فيه الانستالاسيون باش تلقاو دوسيي فيه اسمه htd docs. هذا نحطو فيه البروجي نتاعنا اللي باش نخدموهم الكل. دونك نعملو كل الووردبريس باش يصير باش يعملنا سيرفر لازمك تحط الدوسيي نتاعك لهنا فيه htd docs. بتو كي تحصلنا عليه نعملو رينيم باش نسميوه باسم البروجي نتاعنا.
par exemple projet. باهي كالعادة نعاودو نحلو الإكزامبل كنترولر. أنا ما سكرتش ستارت دونك تو محلولين ميزالو، عملتش ستوب بكري. نعاود نكتب لوكال هوست. باهي تو نمشي ندخل PHP MyAdmin باش نمشي نركح باز دو دوني الوورد بريس متاعي لو بروجي متاعي. دونك نمشي PHP MyAdmin نعمل نيو ونسمي باز دو دوني باسم البروجي متاعي. أنا اسم البروجي نفسه لازم تعملو اسمه في ال PHP MyAdmin. تو ندخلو اللوكال هوست une autre fois أما مرة هذيا سلاش بروجي باش نحلو ووردبريس، باش نحل بروجي متاعنا. توا نعملو في الانستالاسيون متاع ووردبريس على السيرفر متاعنا. باهي لهنا نحطو اسم الباز دو دوني متاعنا اللي هو بروجي. باهي باش نحطو روت، احنا ديجا ما بدلنا شيء، ما فماش باسورد. باهي ونخليو الزوز الشونات الاخرين كيما هما. نكملو. نعملو انستال. باهي تو نحطو تايتل البروجي متاعنا السيت متاعنا بلوتو واتنفنشن بروجي une autre fois. ما تحطوش ادمين كيوزر. وسيرتو حطوا مود باس بالحق قوي وتنجموا تتذكروه. ما تحطوش مود باس بين كيف هكا، معناها جوست حطوا مود باس حقيقي. ما تو جوست خاطر نوري فيكم هذاك علاش حطيت لكم مود باس سامبل. لهنا حطوا الايميل نتاعكم، مانيش نحط الايميل بروفيسيونيل نتاعي. بعدين نيكست لوك ان. تو باش تعمل لوجين يا بالايميل نتاعك يا باسم الادمين نتاعك. بون انا حاط ادمين وانتم تنجموا تحطوا اي حاجه وتحطوا الباسورد، اما اعملوا باسورد حقيقي. anyway حطيت الباسورد. ترى سي بون تو كل شيء مريقل. ووردبريس مصبوب عنا. هذه الداشبورد اللي باش نخدموا عليها. كما تراو هذايا السيت متاعكم اللي باش تدخلوا له. هذا كل شيء بالنسبه لليوم. Thanks for watching.